هو الشخير في الاساس بيبقى مشكله اجتماعيه، يعني دايما الشخص اللي بيشخر هو بيزعج اللي حواليه اكتر. المشكله بتاعه الشخير لو احنا اهملناها بيروح للخطوه اللي بعد كده اسمها متلازمه انقطاع التنفس اثناء النوم، وهي دي المشكله. انقطاع التنفس هو نفس الشخير بس بدل ما كان انسداد جزئي بقى انسداد. انصحكم بشده باستخدام السنور بخاخ يوميا قبل النوم. ميزه البخاخ ده ان هو بيعمل على تليين وتشحيم الاغشيه المغطيه للانف، وكمان بيشد عضلات الحلق فبيمنع الشخير نهائيا قبل النوم كل يوم، وهتنسى الشخير وهتدعي. والآن ودع الشخير أثناء النوم، التوصيل مجاني والدفع عند الاستلام.